مهم جدا برضو، ودي مهمه جدا وانا بتكلم مع في زمايل الشغل او المدير، طريقه تفسيري للامور. بمعنى ايه يعني؟ بمعنى يعني نبدا من عندك الاول، يعني سيبك من رد كلام المدير عامل ازاي، انا الاول بفسره ازاي. يعني اي امر في الدنيا، اي تصرف بعمله مبني على 3 خطوات نسميها 3 نون: نفسر، نفكر، نتصرف. نفسر، نفكر، نفكر، نتصرف. فتفسيرك للموقف ايه؟ الموقف هو هضرب لك مثل بسيط دلوقتي، لكن طريقه تفسيرك بتخليك تفكري بشكل معين وتتصرفي بشكل معين. يعني مثل بسيط، لو انت جايه بالسياره بتاعتك وواحد اتصرف معاك تصرف يعني كسر جامد او ماشي من جنبك بشكل فيه يعني تهور، لو فسرت الموضوع ان الانسان متهور وانسان وحش وانسان مستهتر هتخانق معاه. لو فسرت الموضوع ان يمكن يكون عنده ظرف معين، يمكن يكون عنده حد عايز يوصله مثلا مستشفى او حاجه، تلاقيه ممكن يصعب عليكي، صح كده؟ صحيح. فالموقف واحد، فطريقه التفسير اختلفت، فنتج عن ده التصرف ان بينك وبين الناس بتقول ربنا معاه، ممكن تقوم تتخانق معاه، فرقت. طب وبالتالي المدير يعني هيضرب مثل بسيط موضحها اكتر. في واحد موظف يحس ان المدير بيثقل عليه بالطلبات، لو انت تعمل كذا وتعمل كذا، طب ما يمكن عشان مميز. بس هي دي بقى. في واحد يفسرها ايه؟ اشمعنى بيعمل معايا كده؟ هو انا بالبلد يقول لك الحيطه المايله مش عارف ايه، صح كده؟ وانا هفضل كده. لكن لو فسرت الاتجاه الاخر، وعلى فكره بنلاحظها كتير، يبقى واحد بيتكلم عن المدير يقول له اشمعنى؟ يقول له على فكره انا بديك الشغل الكتير ده عشان اديك خبره، لان انا بحضرك، انا عايزك تبقى مدير فتره قصيره. فانا لو فسرت الموضوع ده من الاول هلاقي التصرف بتاعي مع المدير مختلف، انا مبسوط ان هو بيديني حاجات عشان يديني خبرات مختلفه، بيحركني هنا وهنا. ده هيخليني اسال حضرتك، يعني اديتني مدخل ان انا اسال السؤال ده، انه دايما الشباب يعني في فتره الشباب بيبقى شايف دايما ان هو محتاج يعني معامله افضل من كده، مع ان ممكن يبقى مديره بيعامله كويس جدا، بس هو دايما ممتعض ودايما شايف انه لا انا استاهل احسن من كده. تمام. طيب نبدا من عندك دايما في الخطوه الاولى. انا عايز كل واحد يقيم نفسه بشكل منطقي، دي مهمه جدا انت قلتيها دي. صعب يعني ايه؟ لا ما هي انا عايز انجح، صح كده؟ خصوصا بكون في اول المشوار وعايز ابني لنفسي واوصل في سلم وظيفي درجات بشكل اسرع، لازم ابتدي اقيم نفسي مظبوط. يعني ايه اقيم نفسي مظبوط؟ بيني وبين نفسي، مش هقول للناس. صحيح. امسك كده ورقه وقلم واحط مميزاتي على اليمين وعيوبي على الشمال بشكل فيه وضوح وفيه صراحه. انا وميزاتي ايه؟ 1 2 3 4، عشان برضو ادي لنفسي الحاجه الميزه اللي فيا اللي تشجعني ان انا اروح شغل انا مبسوط. انا فاهم مميزاتي 1 2 3 4، طب عيوبي ايه؟ 1 2 3 4 او 3 بس او 2 بس، اكتبهم. واشوف العيوب دي هل ممكن اصلحها ولا لا، واصلحها ازاي. واشوف زمايلي في العمل، على فكره دي مهمه جدا، ان انا اتطور كل يوم عن اليوم اللي قبله، دي مهمه جدا. كل يوم في العمل لازم اشوف استاذه ولاء بتعمل ايه كويس، اخد منها الحته دي. اقتبس. محمد بيعمل ايه كويس، اخد دي، حتى لو مجرد ابتسامه، حتى مجرد ان ولاء لها وجه صبوح بتتكلم مع الناس. صحيح. دي ميزه فيها. لا عارفه بقى وجهه النظر اللي هي طريقه التفسير الثانيه، المدير بيعامل ولاء كويس عشان هي بتنافق، عارفه الكلام اللي هو الانسان بيرضي بيه نفسه، ان هو مثلا مش عارف يقول كلمه كويسه. طب احنا بشر، يعني عايز اقول لك ان المدير ده بشر، لو قلت له صباح الخير ازيك تفرق، صح كده؟ سيبك من قصه التملق او النفاق، المعامله الطيبه. محمد مثلا بيأدي شغله بشكل افضل كتير، مجتهد، بيخلص شغله في وقته، طب ما انا اخد محمد دي. لو جمعت مميزات الناس اللي حواليا بشكل فيه منطقيه وبشكل فيه واقعيه، من غير ما احس ان انا بعمل كل اللي عليا وانا عالي قوي لكن هو بينزلني، طب ليه؟ طيب خلينا نشوف بقى انواع المديرين. يعني في مدير ممكن يبقى متسلط، في مدير ممكن يبقى بيحب السيطره. أيوة. في مدير قريبين من بعض على فكره، يعني هم صحيح نفس المعنى، ليدر، قائد. في مدير ممكن يبقى طيب برضه، خلينا نقول بالمره. ازاي اتعامل بقى انا مع كل شخصيه من دول؟ طيب قبل ما اتكلم على دي، في كذا قاعده مهمه جدا في ادائك انت كموظفه. تخلي اي مدير من دول، اي مدير مهما اختلف نوعيته، ان هو يبقى قريب منك او يحبك او يفضلك. رقم 1 قاعده بنقولها: اداء افضل مما يطلب مني. منك. اداء افضل مما يطلب منك. في ناس تقولها اكتر، لا انا مع كلمه افضل، الافضل تعمل الكم والكيف. صح، نوعيا. يعني ايه معنى اداء افضل؟ دي القاعده الاولى على فكره في اي نجاح في الحياه. يعني ايه اداء افضل مما يطلب منك؟ انت مطلوب منك حاجه معينه، مهام معينه، لا اديها بشكل افضل. زمايلي بيعملوا ايه؟ ازود عليهم شويه. يفرض مثلا حد بيشتغل في مجال المبيعات، مطلوب منه مثلا يعمل 15 زياره في اليوم، لا انا اعمل 16. مهنه معينه مطلوب منها مثلا اعمل تيلي سيلز، اعمل كام مكالمه في اليوم؟ 5 مكالمات، لا اعمل 12. اعمل حاجه وبشكل اجود، يعني بشكل افضل، واحاول اجود فيها، فانا بعمل حاجه اعلى من اللي بيطلب مني. رقم 2 مهم جدا ان اكون محفز لزمايلي، دي بتوصل للمدير.
بيحس بيها في اي ميتنج الصبح او اي اجتماع. مهم جدا ان انا اكون محفز لزمايلي على الشغل النهارده، لما في اي مهام جايه ما اقعدش بقى انا محبط، لان دي مهمه جدا المدير الشغل ده عارفه رد الفعل ده واتفاعل مع الناس في الاحباط، لا انا اكون محفز ليهم جدا، اشجعهم. دي على فكره من ضمن الصفات القياديه صح. اللي تخلي المدير يحطني لا الراجل ده هيترقى بسرعه. رقم 3 مهم جدا لاي مدير ان انا ما اكونش مصدر مشاكل، احل المشكله. طبعا. يعني في مديرين كتير يحب ايه الحاجه تتحل من عندك، انت اللي تحلها. طب انا يعني عارفه انا مش حل كل حاجه، دي مهمه، فانت ما تصدرلوش المشاكل، انت حل المشكله، تيجي كده وصل له انك حليت القصه دي كويس. مهم جدا دي بقى، دي أيوة. نحط عليها كذا علامه كده ونلونها. علي مديرك المباشر قدام مديرين اللي فوق، رؤساء بتوعه. اعلي مدير المباشر اللي فوقيه على طول قدام المديرين فوق منه. ازاي يعني؟ في ساعات اجتماعات، دايما معظم الشركات بتعمل السايكل ميتنج من كل 3 شهور، بيبقى في اجتماع كبير، بيبقى في كل المديرين الكبار بتوع الشركه، وانت مهم جدا وانت بتوضح عملك انك تلفت النظر للمديرين اللي فوق منك ان ده مش هقول بقى بفضل توجيهات لا، انما احنا اشتغلنا مع بعض كتيم ورك، والاستاذ محمد عمل كذا وكذا ووجهنا بالشكل الفلاني، فانت بقى بتعليه قدام المديرين بتوعه، فانت بتسيب جواه اثر جميل جدا. غير لما تكون انسان ناكر، يعني في واحد ناكر جميل يبقى فعلا المدير بتاعه علمه حاجه وقف جنبه وهو ما يظهرش ده عشان يظهر فحط نفسه في وضع منافسه مع المدير بتاعه. فدي بتخلي اي مدير حتى لو طيب القلب زي ما انت قلتي يحس كده بحاجه. لكن انت لما تدي الفضل لاهله وتعلي المدير بتاعك، هو بيبقى يحس انه شايل لك جميله حتى لو وحش، يعني حتى لو مدير سيء بيحس انك شايلته جميله، مهمه جدا.